مرحبا. أطل علينا شهر مارس آذار، وأطل معه فصل الربيع، فصل عرس الطبيعة الساحرة. تتفتح فيه الورود والأزهار بمختلف أنواعها وألوانها وأشكالها، ولكل زهرة حكاية. وصدق أحد الحكماء عندما قال: إذا كنت تملك قرشان فاشتري بأحدهما رغيفا واشتري بالآخر زهرة. وبمناسبة الحديث عن الورود والأزهار، اشتهرت بعض العواصم والبلاد في أنحاء العالم بأنواع معينة من الأزهار والورود، حتى أصبحت هذه الأزهار والورود رمزا لتلك العواصم والبلاد. سأتحدث عن هذا الموضوع في حلقتين متتاليتين، سأصطحبكم عبرهما في جولة أبدأها من شرق آسيا، نمر بعدها على أوروبا، وننهي الجولة من الوطن العربي. سأخصص هذه الحلقة لربيع اليابان، ولزهرة أصبحت رمزا قويا للفن والثقافة والهوية اليابانية، حتى اعتبرها البعض أنها الزهرة الوطنية الغير رسمية لليابان. إنها أزهار الكرز، أو ما يطلق عليها باللغة اليابانية بساكورا. فاليابان تتحول في الربيع إلى بقعة تخطف الأبصار والأنظار عندما تتفتح أزهار ساكورا. فما قصة هذه الأزهار مع اليابان؟ هذا ما سوف أخبركم عنه اليوم في هل تعلم مع هديل. هل تعلم أن اليابانيين يترقبون بفارغ الصبر في كل عام ازدهار أشجار الساكورا الذي ينمو ببطء مع الطقس الحار، ويبدأ في مدينة أوكيناوا اليابانية في مارس آذار، يمتد بعدها إلى مدينة طوكيو في أوائل أبريل نيسان، وينتهي في البلاد في أوائل شهر مايو أيار. فموسم الساكورا يعد أحد أهم احتفالات الربيع الشهيرة في اليابان. ولأن أزهار الساكورا تتصف بقصر مدة حياتها، فهي تبقى متفتحة لأيام قليلة ثم تتساقط. فقد استلهم اليابانيون من هذا الحدث عبرة قصر الحياة، لأن أزهار الساكورا تمثل الجمال المتألق والموت السريع، لهذا تم ربطها بالفناء عند اليابانيين. ومن هنا اكتسبت هذه الزهرة كل هذه الرمزية في المجتمع الياباني، لأنها تذكر اليابانيين بإنسانيتهم وقصر مدة الحياة وبالفناء السريع. وهل تعلم أنه في أي منطقة في اليابان تتفتح فيها أزهار ساكورا يبدأ معها مراسم الهانامي، وهو تقليد للتنزه تحت أشجار الساكورا ويعود إلى قرون عديدة، وتظهر فيه مختلف أشكال الفرحة والابتهاج بأزهار الساكورا، وتقام فيه مختلف أنواع المهرجانات والاحتفالات تكريما لجمال أزهار الساكورا. وهل تعلم أن المدارس اليابانية تتزين بأشجار الساكورا في بداية الموسم الدراسي، لأن السنة الدراسية اليابانية
تبدأ في شهر أبريل نيسان، وغالبا ما يتزامن اليوم الأول من الدراسة مع موسم ازدهار الساكورا. وهل تعلم أن أزهار الساكورا فرضت نفسها على عبارات الأفراح في اليابان؟ فعلى سبيل المثال أصبح تعبير تفتحت أزهار الساكورا يكتب في برقيات التجاحي في اليابان، وهو بمعنى مبارك لكم النجاح. وهل تعلم أنه في اليابان يوجد حديقة شهيرة كبيرة تسمى نارا بارك، يتجمع فيها الناس والسياح للتمتع بجمال أشجار الساكورا. ومن الملفت للنظر أنك تجد في هذه الحديقة أعدادا كبيرة من الغزلان التي تتجول تحت أشجار الساكورا، وقد تم ترويض هذه الغزلان وتصنيفها على أنها كنز وطني ياباني. وتحظى هذه الغزلان بشعبية كبيرة لدى السياح الذين يقومون بشراء المأكولات لإطعامها. ويمكن لأي شخص يزور اليابان في موسم ازدهار الساكورا أن يتمتع بصحبة هذه الغزلان إلى جانب 1700 شجرة ساكورا في حديقة نارا بارك الشهيرة. وهل تعلم أن أزهار ساكورا صالحة للأكل وتستخدم في تحضير مختلف أنواع الحلويات والأطعمة في المطبخ الياباني، حيث يتم تمليح أوراق وأزهار لأنواع معينة من أشجار الساكورا وحفظها واستخدامها في تحضير مختلف أنواع الحلويات والأطعمة في المطبخ الياباني لإضافة نكهة خاصة على تلك الحلويات والأطعمة. كما يتم تحضير مشروب ساخن من أزهار الساكورا، وذلك بإضافة هذه الأزهار إلى الماء الساخن وتحليته. يقدم هذا المشروب في احتفالات الزفاف اليابانية، كما يقدم في مختلف أنواع الاحتفالات. كما يتم تزيين الكعك والخبز بأزهار الساكورا، واستخدام هذه الأزهار لإضافة نكهة خاصة إلى الأرز الياباني. وهل تعلم أن أزهار الساكورا تشكل موضوعا محبوبا في عالم الفن والموسيقى الياباني؟ فهناك أكثر من 100 أغنية من الأغاني الشعبية اليابانية تحمل عنوان
ساكورا. والآن إلى معلومتنا الغريبة لهذا اليوم. هل تعلم أن لليابانيين توقعات تلفزيونية لموسم أزهار الكرز أو موسم ساكورا؟ تقدم هذه التوقعات وكالة الأرصاد الجوية في اليابان، لأن أزهار ساكورا لا تتفتح في البلاد دفعة واحدة. فإذا كنت في زيارة إلى اليابان في موسم ساكورا، لا تستغرب إذا سمعت من المتنبئ الجوي الياباني عبارة تقول: يتحرك الإزهار شمالا من ساكورا زينس، ويتم تتبع تقدمه بشدة باتجاه طوكيو. وفي ختام هذه الحلقة، وقبل أن أطرح عليكم سؤال اليوم، سأجيبكم عن سؤال الحلقة الماضية الذي كان: ما هو لون الحوت الأزرق؟ يظهر لون الحوت الأزرق في الماء باللون الأزرق، إلا أن لونه الحقيقي أزرق منقط مائل إلى الرمادي، أما لون بطنه فيميل إلى الصفرة بسبب وجود ملايين الكائنات الحية التي تعيش على جدار بطنه. أما سؤال حلقتنا لهذا اليوم فهو: كم يبلغ عدد أنواع أشجار ساكورا في اليابان؟ أرجو أن تكونوا قد استفدتم من المعلومات التي قدمتها لكم اليوم. إذا أردتم رؤية المزيد من المعلومات، أرجو منكم الاشتراك في قناة هل تعلم مع هدير، وذلك من خلال الضغط على مربع الاشتراك الأحمر وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.